تجار الدقيق بقوا يعملوا حركه، بدل ما انا دلوقتي انا عندي تريلا او تراك كبيره هعبيها لك طحين كامل الحبه، يعني انا طحنته وحطيته لك، فهتلاقي الدقيق واخد حجم كبير. يعني مثلا العربيه دي حمولتها بالحجم 6 متر مكعب. 6 متر مكعب، ال 6 متر مكعب لو حطيت فيه، لو مليتهم لك شوية دقيق كامل هيوزنوا لنا حوالي 10 طن. 10 طن، هم 6 متر مكعب شايلين 10 طن دقيق او طحين كامل. اما جيت نخلته انا بقى بطريقه السنترفيوج دي، خلي بالك السنترفيوج بيعمل ايه؟ الطرد المركزي، الخفيف بيطرده بره والاكثر كثافه والاثقل بيلم جوه. اتقل حاجه في البتاع دي الابيض اللي احنا بناكله ده دلوقتي. حلو الكلام، بتثبت وتقيله. فنفس ال6 متر مكعب بقوا يشيلوا 50 طن. فهمتك. فبقت نفس الحموله بنفس السولار هتشيل من لندن لادنبرا بنفس الفلوس، بس انا كسبت كتاجر اضعاف الاضعاف، وابيع لك الرده بعد شويه. حلو الكلام. والرده مش معناها القشره، الرده دي اسمها مردود الطحين. المردود ده بقى فيه كل ما هو خفيف، القشره الخفيفه اللي بره والقشره الغليظه اللي بره والجنين، لان الجنين وانت بتلف اللفه دي الجنين بيتنطر. امال اللي بيساب بقى الستارش اللي هو النشا والجلوتين. فتحول عندي الطحين من طحين متكامل فيه 4 5 مكونات ل2 مكونين بس، الستارش والجلوتين. ده اول ايرا خالص اللي هو 1801 او لحد 1810. انا ليه بقول التواريخ بالظبط؟ لان 1800 حاجه و40 اللي قال عليها الدكتور نبيل من شويه ظهرت الامراض. سكر بدا يعلى، مستويات السكر ومش عارفين بيعلى ليه. السمنه بدات تظهر، يعني عم تيجي 1915 اللي هي الحرب العالميه الاولى تلاقي الناس يا باشا بقت تخان، خلاص بقوا تخان، اصل ده مش هيتخن غير بالدقيق اصلا. فبدات تحصل كمان جنب مشاكل الدقيق الابيض لما ظهرت، بدا يحصل حاجه اسمها اعراض سوء الامتصاص. ازاي؟ لقوا ناس عندها نزيف مش عارفين النزيف ده من ايه، وناس جالهم اسقربوط، فاهم، اللي هو السكيرفي، وقال لك ده نقص فيتامين سي. لا، ده من طفح الدقيق. كانوا بيزودوا على الدقيق فوليك اسيد وحاجات كده. ما هو بعد شويه اما بدات تظهر اعراض نقص وانيميات بتحصل، فقال لك احنا مش عارفين من ايه الانيميا دي، لان هو بدأوا يحطوا جنب الطبق الاصلي خضار. ما هو زمان كان الاكل اصلا، الاكل الاصلي كان خبز بس، خبز بزيت. بعد شويه الناس بتاكل خبز وعندهم امراض. الله، قال لك يبقى